اهلا وسهلا، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم مره اخرى في قناه ايمان اونيفا. مرحبا بالناس الجدد اللي انضموا للقناه، ومرحبا بالناس القدام اللي ديما معايا، وشكرا للدعم والتعليقات واحبكم في الله، احبكم في الله. جبت لكم الجزء الثاني من المنتوجات اللي ساليتها واش نشريها ولا ما نشريها. الفيديو اللي كتعجبكم بزاف. نكمل لكم دونك المنتوجات الثانيه اللي محتاج بهذا الفيديو يبقى معايا. ساليت هاد لو سيروم، واحد لاكام كدير السيروم اي لا كريم. بيوديرما هيدرا بيو سيروم كونسونتري هيدراتون بو سونسيبل تري ديزيدراتي، 40 ml. هذا لو سيروم سو فورم دو جيل. بيوديرما صراحه سي اون فالور سور، مارك سور. الناس اللي عندهم بو سونسيبل ومشاكل وداكشي يمشي يشوف الغوجور، عندهم توت اون غام. في كل حاجه زعما كل مشكل جلدي سبيسيفيك عندهم اون غام خاصه بها. وبالنسبه لهاد لاكام هيدروبيو سي بيون، كنت فايته جربت لوميسيليغ ديالهم تا هو زوين. هذا سو فورم دو جيل، كيرطب الوجه ولكن بحال حسيت فيه شويه السيليكون. سيروم صراحه ما به شيء. بو سونسيبل تري ديزيدراتي وي، مي انا عندي بو سيش دونك ديما خصني شي ان بلوس، يعني ديما خصني ان بلوس، ولكن الصراحه زوين. ولكن يليق ليا فقط في هاد البيريود هكا د برينطون، هي اللي دابا باش سميتو يليق ليا. اما ديال البرد، يا ربي بلوتو البرد والشتاء ما يليقش ليا، ما كافيش ليا. مي برينطون ايتي زوين. ساليت هاد الكوفر مارك راي بلوك فيس، هاد الفلتر مينيرال اكران سولير مينيرال 80 اس بي اف. الصراحه اش غنقول لكم، هذاك توصلت به في الصيف وبغيت نجربو، مي ما قدرتش نديرو. علاش؟ حيت ثقيل فريمون. الا بغيتو ان فلتر سولير، ان اكران سولير نيت شاد كونسيستون اللي فريمون كتحسو بوجهكم بيان بروتيجي، في الصيف ما قدرتش عليه باسكو ميدم. ولكن في هاد جانفي فيفريي، نوفمبر ديسمبر جانفي فيفريي، عجبني بزاف. راه خليت اكسبري شويه باش نوري لكم كيف داير. وراه كنت درت لكم واحد الفيديو خاصه على اضرار الاشعه فوق البنفسجيه واهميه الوقايه كسوا البشره، الجلد، العينين. فيديو زوينه، سيروا شوفوها. وكنت هضرت على احسن واقي شمسي، هو الواقي الشمسي اللي كيكون مينيرال، فلتر مينيرال. ولكن لانكونفينيون ديالو ولا السلبي ديالو سي كو حنا ما كنبغيوش داك ليستيتيك، داك يكون داك ليفي بيض هكا غريزاتر وثقيل. ولكن هو اللي حسن لكم، هو اللي مزال لكم. ولكن باش تقدروا تديروا خصكم تدهنوا مزيان، دهنوا مزيان باش يتحيد. يعني ملي كدهني مزيان ما كيبقاش، وخلاص ملي كديري الفوندو تاع راه ما تيبقاش شي. يعني هاد لي في هاد و تري هيدراتون، يعني فوق داك ديسمبر دوك الليالي نفعني مزيان. كنحس بوجهي نيت ادغاطي داير مشبع محمي من الاشعه فوق البنفسجيه. حيت الاشعه فوق البنفسجيه راه خصكم تعرفوا راه ماشي هي الشمس فقط، راه الضوء فيه بزاف ديال لي لونغور دوند. والاشعه فوق البنفسجيه يعني كو سوا يكون طون غري ولا جو مشمس ولا جو غائم، راه كاينين الاشعه فوق البنفسجيه. يعني الحمايه خصها تكون ضروري ضروري ضروري. الصراحه جو غاش زعما ما بين سالي لي زيكرون اللي عندي دابا. عجبني الصراحه. جو ريكوموند. مي كنقول لكم راه ميدم، راه ثقيل، راه كونسيستون. يعني البنات اللي ما كيبغيوش داك الشيء انا كنعلمكم من الاول. ولكن انا ملي كنشوف حاجه فيها مصلحتي ما كنبقاش نسوق للاستيتيك بزاف باسكو انا عارفه المنفعه اللي شنو اللي كاينه. مي بحال دابا كيما قلت لكم في الصيف ما نقدرش نديرو باسكو ثقيل، وجهي ما يبقاش يتقبلو. بون برودوي. ساليت من عند غاسين فيتا لويل داموندوس. هذه الويل كدير 26.85. هذاك الكوفر مارك وقيله كيدير 100 وشي حاجه. كانوا كاتبين لي فيه لي بري ما عقلتش باسكو من الصيف، يعني توصلت وقيله في جويو ولا في اوت. تتشوفوا الفيديو. لي زويل انا بلا ما نبقى ركزوا صافي اللي قدام معايا عارفيني انا اكرو الزيوت، سورتو الزيوت بالليل. انا لا بلوبار دي طون زعما لي سوا ولا الروتين العنايه عندي بالبشره في الليل اغلبيتهم زيوت وتا الجلد ديالي. انا كان الزيوت كنعاود نشريهم. ساليت من امازون هاد غوز دو داما دو لا فالي دو مكونه. لا فالي دو مكونه مشات حتى لفرنسا وجات منتوج بلادي. وكيمشي المهم تيقادو يصوبوه بوريفي زعما تونيفيون اي ابيزون بور تو تيب دو بو. انا امازون كوم ريفيرونس ولا كوم مارك كتعجبني. كنعرفها بان هذاك الشيء عندهم لي فالور، كاين الكونترول مزيان، داكشي بيان كونترولي. مي
الماور ديالنا راه عندنا ان بون برودوي. هذا صراحه ما كنشريش، ولكن الا جا في يدي حيت ملي كنسافر كنلقى عند خوتي ولا شي حاجه ساليت هاد الماسك هادو. لي ماسك اون تيسو. هذا بقينا من الجو زعما غويال من العسل سوا ديزا. هاد لي ماسك هادو كما كنقول لكم كينفعوا سورتو ملي كتكوني مسافره ولا كتكوني زربانه ولا شي حاجه. ما به شي. هذا سلا ماسك كوريا كنت شريتهم في ديال مراكش. كانوا دو فيرسيون، هادو اللي فيهم هاد السوانغ عجبوني، مي الفيرسيون الاخرى ما عجبتنيش. هادي وقيلا شي 13 درهم وهذوك 8 درهم ما عجبونيش بزاف. مي هادو فريمون كونسيستون. وشوفوا راه شحال وانا جا مع هاد الصاك ديال البرودوي تيرميني ومازال هذا فيه لو برودوي مازال عامر. مزيان يكونوا عندك يعني دو طون اوتر. علاش لا ملي كتكوني مزروبه ولا عيانه ولا عندك شي حد طرف شي عرس ولا شي حاجه خصك شي حاجه رابيدوس. ساليت هاد الماسك البال ماسكي دي سورسيي ليفتون هيدراتون ريبولبون من عند لا مارك غارونسيا. كنت وصلت به في من اوكتولي شحال هادي بقى دار عليه العام وداكشي. كنديرو مره اون فوا بار 15 جور با سميتو. هو شنو اللي هو زوين، ولكن هاد لي في ليفتون ما تسمعوش لي في ليفتون صافي دير كو غتلقاو الصباح غتلقاو وجهكم مجبد. هو شنو البرانسيپ ديالو؟ ملي كديريه كوم ماسك سور لو شون كيدير لك ان افي طونسور كيجبد هكا. ملي كتبتي بيه كتباتي الليل كامل وانت دايرها، يعني الصباح تيكون داك ليفي شويه ها، لكن كيدوز النهار راه كيرجع ها يعني ما. ولكن زوين يعني كاين داك ليفي ليفتون و هيدراتون كاين ريبولبون. هاي داك المومون ملي كيكون اللي غيتليفتر غتبان لك ريبولبي. الصراحه يطيح في يدي نعاود ناخذو ولا داروه ثاني في اكتوبر نقدر نكوموندي. والصراحه غارونسيا ما بيهاش كوم مارك. انتهيت من واحد دونتيفريس كنت شريته من ليطالي. واش نتوما فيكم هاد البليه ملي كتمشيو لشي بلاصه كتبغيو تشريو المنتوجات ديالها باش تجربوها؟ دونتيفريس عادي زوين. ما غنعاودش نشري حيت الا زعما عاود رجعت نقدر نشري دونتيفريس اخر. ساليت سانوجي. هذا بالحق كنعاود نشري ونعاود نشري ونعاود نشري ونعاود نشري. كيديروا قيل شي 37 درهم. جربت فيه كاع لي تروك انتردونتير سوان جونسيف بلي زويل اسونسيال. ها كيعجبني هاد الدونتيفريس ما عرفتش علاش. كنحس فريمون كنحس بهم بالنظافه وديك زيد ديال السنان كيتنقاو. ساليت من لا ميم غام. وحاولوا ديما مثلا ملي ديروا شي غام كملوها ديروها حتى الاخر باش تشوفوا باش تشوفوا المنفعه ديالها. جل كريم سوان هيدراتون تكستور ليجير بو سونسيبل نورمال ا ميكست. كريم هيدراتون سو فورم دو فلاكون بون. سوان هيدراتون تكستور ليجير بو سونسيبل نورمال ا ميكست لايت كريم. صراحه ما بيها شيء. تليق سورتو الناس اللي عندهم بو نورمال عاديه. كما قلت لكم انا هذه تنفعني في الصيف والربيع، اما في الشتاء وداكشي ما تنفعنيش. وفيكتيمون كنت بديتها في الربيع، بديتها في ديك نوفمبر ديسمبر. شفت راسي ما كافيانيش حبستها حتى دخل هذا الوقت ديال مارس افريل. زوينه ما بيهاش يعني. شي نهار الا حصلت غادي طيح لي في بالي ناخذها في هذا الوقت هذا في هذا سميتو. اما ديما انا خصني شي حاجه تكون كونسيستانت ونيت. ساليت هاد لا كريم هذه اللي كتعجبني بزاف بزاف بزاف. كريما دي مانوس من فلوري دي خابوني من كتكون في اسبانيا في ميركادونا. راه في الفلوق ديال السبته هذا اللي درت لكم قبل راه فيه عيب 1 يورو. زوينه البنات هيدراتونط والريحه كما كيقول حمزه دمار. جو غاشا ديك ملي كنسافر كنشريها. شنو اخر ساليت هاد لي جيل انتي بكتيريان ديال باتل بودي ووركس حتى هما كيعجبوني. الريحه زوينه وسورتو كيرطبوا لي اليدين. ما كنشريهم شي ملي شي حد كيجيبهم ليا معاه، يعني شي حاجه اللي كتعجبني وكنوصي عليها. ساليت هاد الجيل نيتويون ديال كلاريسونيك. عرفتي واحد الوقت بقيت كندور بدوك الكارطون اللي عندي فيهم قوه لي مينياتور. نقول كلاريسونيك شاريها من 2012 وهاد الجيل نيتويون باقي كاين. ويلي جيل نيتويون يعني ما غاديش نخسر فلوس نشري زعما ديال كلاريسونيك باش ندير سميتو. مي المهم كان سيتي ايلي تي سامبا زعما ماشي زعما اوبليجي نشري يعني ما جاغاش نفقا. شنو اخر ساليت هاد البتيت مينياتور ودزت كاع داكشي اللي عندي قرعات صغر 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 ساليت معاهم.
وجيتي فيغ دو موا. هاد لو ميسيلير ديال بيوديرما سي اون فالور سور زوينه، بحالها كتجيني بحال غارني الغوز. كيجيو نفس الاحساس، نفس لا سونساسيون، نفس المسيح. يعني البديل ديالها بالنسبه ليا هو غارني الغوز، مي زوينه يعني شي نهار تحصلو هادي زوينه. ساليت هاد الفون دو تان من عند ايفروشي. المشكله باقي لي واحد اخر. شنو نقول لكم، انا هاد الفون دو تان عندي معاه ما بينش هنا شنو السميه، لان هي تمسحات شي حاجه جونيس، ما جونيس سوا ديزون. فيها البودر دو ري، حنا شرينا على ود البودر دو ري، وزعما الكومبوزيسيون ماشي بيو، مي فيها دي كومبوزون ناتوريل. داكشي قلت انا كنطلي شي حاجه لوجهي نطلي فيها شي حاجه ناتوريل. سورتو قال لك البودر دو ري كدير لك لا، وكيدير هذا 250 درهم الواحد. يعني كانت عندي ديك اشتي دوزيام اوفير، الحمقى شريت جوج. المهم ما عليناش، واحد خديته في 00 بيج 001، واحد ما عرفتش اين ريفيرونس. هاد البرودوي جو سو ميتيجي، مره تيعجبني مره ما تيعجبنيش، كنخليه مره ما فهمتش. مازال ما عرفتش قصتي معاه لحد الان، ما قدرش هو واش عاود نشري ما نعاودش نشري. علاش؟ حيت انا ما يمكنش نشري فلوسي، نخسر فلوسي في ان برودوي غنبقى نقول واش عجبني واش ما عجبنيش. مره جي على كانتي، مره نهزو، مره عندك نديرو اليوم ما يعجبني شي عندك. ما عرفتش. هو الصراحه خفيف، برودوي زعما على البشره ما كتحسيش بداك النشوفيه. افي زعما بونو ما كيكونش. بلاش ندير لكم ان سواتش. كيت استومبا دغيا ما عرفتش. مره كيجيني وجهي فيه زوين، مره كنولي كغي. ما جو راشيت با. ما نقدرش نقول ليه خايب وما نقدرش نقول ليه زوين. دونك ما لقيتلوش الحل. والمشكله باقي لي واحد اخر هنا، غادي نضرب باش نكملو ونشوف شنو غادي ندير له. دابا مخليه حتى شي نهار يجي مع وجهي ولا وجهي يجي معاه، ما عرفتش. مي جو راشيت با. انا كاع لي برودوي اللي كيديروا ليا كداك واش زوين واش خايب، ماليش انا حرقت على الراس. عرفتي بقيت كندوز على القرع باش صافي نتهنى من شنو فيتمي. في لا ريفيرونس تمحات 105 120. كانت هذه اون تانت بلو فونسي عليا شويه، وكان عندي بزاف منه بزاف. اش درت؟ وليت كنخلطو هو وهذا باش نساليهم. هذا زوين، هذا عمري ما نقول عليه زعما واش زوين واش خايب. مره كيجي عليه انا كنتعير لا طنط اللي غلطه فيه شويه، مي هو كوم تيكستور على الوجه كوم زعما روندو كوم هذا. سي اون فالور سور فيتمي. هذا كنت ساليت واحد بشحال هذه الكلير ديالو، وهذا بقى الحمد لله. دابا ساليته وتهنيت من هاد القوه القراعي. ساليت وحده اخرى من هذه، وهادو ما غنلوحهمش شي، كنخليهم الصفر. ساليت الفيتامين او توكوفيرول من عند غاسين فيتا. راه عندي فيديو خاص على التوكوفيرول، كتعجبني بنت كيسولني البنات على التوكوفيرول كيفاش نستعملها. راه عنده بزاف د الاستعمالات. كتقدري تستعمليها نيشان لوجهك على حساب تجربي في وجهك وتشوفي واش ما غتحرقكش واش ما غضرك شي. انا ما كضرني شي وكتعجبني. نهار كنحس بوجهي صافي تحلف وما بغاش يدير، كندير نيت اون بون كونتيتي. سورتو دوك لي كابسول تيكونوا كونسونطري. الصباح كنحس بوجهي بحال شبع، بحال ما كتديري شي طونجا وحطيتيها في شي حاجه د ليدام كتهز هكاك تدير ليا. ولا كندير وكنهز قطرات وكنزيد مثلا شي كريم ديالي جاتني مثلا ناقصه هيدغاتاسيون، كنزيد فيها الفيتامين او وكتزيد تهيدغاتي ليا وجهي. ولا كنديرها في لي ماسك ديالي هكا، ماسك كوماج، ماسك بوغ ليدغاتاسيون، ماسك مع الخرطه اللي بغيتي في اي ماسك، ولا مع لي زويل ديال لي شوفو ديالي. يعني باسبارتو هذا خصو يكون عند اي امراه في الدار بالنسبه ليا انا. وكيما كنقول لكم ديما جربوا. وهذا ديال غاسين فيتا كيعجبني وكنعاود نشري وكنعاود نشري. هذا عندي من باغمي لي بيست سيلر ديالهم في غاسين فيتا. عندك فيتامين او والويل دورانج، هادو احب منتوجات على قلبي. شريت هاد كارماكس هذا ما سوفي لي ليفر، وعاود شريته ملي مشيت ملي سافرت في نوفمبر. لي فلوغ ديال ايطالي سمحوا لي البنات مازال ما تكتبش، راه خصني، راك عرفتوا المشكل ديالي. خصني ان بي سي بيرفورمون باش تانسيري لي زيماج وباش انسيري لي سون وباش تديري دي بلون هكا اونتر كوبي. دعيو معايا. هذا كارماكس ان بوم ليفر زوين. والبنات راه كاين هذا وكاين في التوب، اللي في التوب بحال البوماده. لا هذا هو اللي حسن، لو بوم هو اللي حسن داك ديال لو توب. انا بعد مرات كنديرو تاني فيه ملي كنطروح لا غدي كيمشيو لي دوك الحريشيات. عليت
واحد ليكران ماشي ليكران، الكريون بوغ اليفغ ديال اوريفلام كان عندي قديم، ولكن البنات دوروا بداكشي اللي عندكم، اي حاجه قديمه واي حاجه صافي فيها شويه شويه اللي كيديروا بقى تستعملوا باش تحيدوا. ولكن لا كولور زوينه زوينه زوينه. جو سي با واش عندهم. انا هادو هما لي كولور اللي كندير بزاف، انا بس كنديرو غير هو بوحدو. نعاود نشري الا طاحت في يدي كتاب ديال اوريفلام ولا شي حاجه. ساليت فوالا تا لي كابسول ديال التوكوفيرول ديال فيتامين او باش تعرفوا كنستعملها مزيان. ليكويل اسونسيال ديال لو سيترون من لا مارك راسين فيتا. انا لي زويل اسونسيال تا هما كنستعملهم بو امبورط لا مارك. كنهضرش لكم على لا مارك دابا، كنهضر لكم على لويل اسونسيال دو سيترون. كنديرها في لي زويل بوغ لو كور، كنديرها كوم ديفوزور، بعض المرات كنديرها مع الماء ونجفف بها. رائعه. ساليت هاد لا بودر من عند اسانس. سي اون بودر ان بو جون بالانا باودر. la référence 10 بانانا نانانا بانانا زوينه. سي اون بودر زوينه البنات ورخيصه، 35 درهم قيله ما كاملاش. ما كتنشفش البشره، فين زوينه زوينه زوينه. نعاود نشريها، ولكن الديفو ديال اسانس ولا كان شي واحد من اسانس دايز هنا ولا عافاكم، واخا تزيدوا شويه في الثمن الا بغيتو، ولكن ديروا لنا باكاجينغ يكون ما يتهرش. هذه تهرست لي في ثالث يوم، يعني ملي كديرها في الدروس كتولي روينه، ما كتقدريش تهزيها معاك. سي لو سول بيمول ولا لانكونفينيون اللي عند اسانس، سي الباكاجينغ ديالهم كيتهرس كيتقرد ما عرفتش، ولكن ان بون برودوي. هاد ترانسلوسيد زوينه عندهم، هاهي. دونك اي بارفوا سا مينيرف، يعني نقدر انا بعد المرات ما نشريش برودوي زوين، حيت نقدر بارفوا ما نشريش برودوي زوين واخا زوين، حيت هاد لو ديرانجمون ديال التهراس. شانتيون كاين في واحد لي زونتيون نهار كيتقاد لي شي كريم ولا كنحصل كنمشي نعتق. ساليت بلاتي هاد اي كير كونتور دي زيو. نهار تقاد ليا ما بين نسولكم تقول لي شنو ناخذ، وكنتو نصحتوني ب كونتور دي زيو غيلا ستيل. سي تو باس بار لا ميرسي بوكو. انا دابا شو اون تران دو لو تيستي ونرد عليكم الخبار. كانت عندي هاد كريم اي كير كونتور دي زيو. هو شنو نقول لك، ما نقدرش نقول لك واش رطب لي ولا ما رطب ليش، مي في داك لو مومون كانت عيني ناشفه، تحت عيني ناشفه، عيني دغيا شرب. خص الاستعمال كثير باش نقدر نقول لكم عليه. هاد السيرام فيجيتال ديال اونتي اج ديال ايف روشي كيعجبني، عندي كيكونوا عندي منهم بزاف كينفعوني. ساليت هاد ليشانتيون هذا اس في ار سكيور بلور 50 اس بي اف 50. هو شنو جايين في هاد الاس بي اف العفاريت، هاد الكروسور زايدين فيه واحد البلور شنو هو، واحد التكنولوجيا بحال دايره برايمر، تيغطي المسامات، كيزلق بعدا سميتو ليفي الزلوقي، وكيغطي المسامات كيسدهم. ولكن ملي كان هو كريم موسونط فلوتور اكس اوبتيك، مي فريمون كاين داك ليفي فلوتور اوبتيك كاين، مي لانكونفينيون اللي عندي فيه سي كو ملي كتبقاي دهني بحال كيتحبب. تنعاود ندير ان اوتر اشانتيون ونقول لكم عليه. ساليت هاد ادريان ريش لا روش بوزاي اللي كيسولوني على شي كريم ادغاتونط. ملي تحصلوا لا روش بوزاي بيو ديرما اورياج ديرماغور، كلهم لي كريم ادغاتونط ديالهم زوينين. وهاد الكريم ادغاتونط مثلا ادريان ريش كتعجبني، ليجير كتجيني خفيفه بالنسبه لي. دونك ديما كناخذ الغيش، يعني نهار كنحصل ندوز واحد ليبوك دو ما في لي كريم ديال لا روش بوزاي ريش زوينين الصراحه كنديرهم. ولا ملي كنحصل كناخذ ديرماغور كولد كريم ولا اورياج كولد كريم، شي حاجه اللي نيت فيها غيش يعني. مي سون دي كريم ما يضروكمش في وجهكم. على قلت الله اكبر. ساليت هاد ليشانتيون ديال سيسلي كريم دو جور انتي اج، فيها لي زويل اسانسيل تو، ولكن هادي ما نقدرش نحكم. وساليت هاد الماسك كنت وصلت به من السواق تاع حمزه، صراحه زوين، وكان نفعني في ايامات المرض باش كانت فيه السخانه، شديتو بارد خشتو في الثلاجه وحطيتو ديك بش كتشوفي نشف 5 دقائق نشف مسكين. صراحه كينفعوا هاد لي ماسك. فوالا، نتمنى تكون عجبتكم هذا الفيديو، نتمنى كانت مفيده. شكرا بزاف للتعاليق ديالكم، وديما كما كنقول لكم نتوما شاركوا معايا لي برودوي اللي تنفعتوا بهم واللي برودوي اللي ما حملتوهم شيء، باش تعتقوني حتى انا من نزرف شيء. دابا شحال باقي لنا باش يدخل رمضان، جو سي با شكون هذه اخر فيديو، ما عرفتش واش غيكون، ممكن شي فيديو من غير من قبل من رمضان. الا ما كانش كنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد، وحاولوا الاجتهاد في رمضان. سلام عليكم يوتيوب.
الى كانت هذه اخر فيديو غنقول لكم استودعكم الله التي لا تضيع ودائعه. نتلاقاو من بعد رمضان ان شاء الله، وما تنسونيش من الدعاء، وانا ما ننساكمش من الدعاء. الى كان رمضان باقي له على هذا الفيديو ما تبوبلي وكان شي فيديو اخرى ديك الساعه ولكن من دابا نسبق لكم رمضان مبارك سعيد، والله يعطيكم من نويتو، والله يسهل لكم مصاعب، وحبكم.